نفسك ايه هو عامل وقف كده اهوت فين الثلاجه فيه؟ في ايه يا بهايم انت؟ احنا ده بهايم لما تبص لنفسك الاول يا حاج بص لنفسك يا حيوان بص ما تتكلمش الطلبه ده قدك على حنطور عينك ده مين انت؟ اديله يا عم سعيد اديله ده لو خدتك اركعه دي هتمد زي البتاع البهيمه اللي ورا منك عبده خايف قلت عبده خايف ماشي قلت كده يا بنت بقى يا بنت اقف يا ابني اهو هات يا جاموس ها؟ هم ناكلوك يا بنت فتحوا تعالى هم يا عبده هم واقف عشان الكاميرا سكر يا عبده واقف كده واقف بس واقف كده ما تتكلمش الرئيس والرئيس صلى على النبي بس انا السلام. ممكن اعلقك في الشجره دي ايه يا عم تعب ما عملتهاش قدام الرجاله ديت هبقى مصر وانت مستدخل ايه رايك؟ لا مش هتدخل نفسي انا علقت قبل كده مره كاملين الدولاب ده كام يا باشا؟ ما تقدرش نفسك تاني حق عليا